كيف بشارك الرسالة؟ إذن أنت بتعرف مع مين بدك تشارك، بس شو بدنا نحكي لهم؟ ولما تلاقي حدا مهتم بده يتعلم أكتر، شو بدنا نعمل معهم؟ نحن بالعادة ما منبدأ نشارك عن موت وقيامة سيدنا المسيح بالأول، لأنه كتير ناس فاهمين هذا الموضوع غلط. الأحسن إنه نبدأ مع مواضيع أسهل قبل ما نحكي عن هذا الموضوع. ممكن نبلش نشارك قصص حلوة عن محبة الله، أو قصص عن الأنبياء، أو آيات حلوة من الإنجيل. نحن بدنا نشارك أشياء ممكن تخلي الناس متشوقين ليعرفوا أكتر. ممكن يكون هدول من ضمنها. اسأل الناس إذا عمرهم سمعوا قصص من الإنجيل، وبعدين شارك القصة المفضلة إلك معهم. على سبيل المثال، نحن منحب نشارك قصة الابن الضال من لوقا 15، أو قصة الفريسي والعشار من لوقا 18. شارك قصتك الشخصية لما بلشت تقرأ الإنجيل، أو وقت صعب الله ساعدك فيه أو استجاب لدعائك. شارك شو بيحكي القرآن عن سيدنا المسيح، واشرح إنه القرآن بيقول إنه الإنجيل مانو محرف ولا تم تغييره، وإنه من القرآن منشوف إنه سيدنا المسيح بيعرف الصراط المستقيم لله، لأنه هو بنفسه بعيش مع الله في الجنة. آيات بتحكي عن قوة المسيح وإنه عايش مع الله ممكن تلاقيها في سورة آل عمران من الآية 42 لل55. ناقش معهم كيف إنه من وقت سيدنا آدم وستنا حواء كلنا عم نحاول نرجع للجنة، بس لقينا إنه صعب نعيش حياتنا بالخير وسهل نعمل الشر. وناقش معهم كمان حاجتنا لقلوب نظيفة. اسأل، بتعرف إنه سيدنا المسيح رح يجي مرة تانية حتى يدين الناس، صح؟ بتعرف إنه بالإنجيل سيدنا المسيح حكى لنا شو الأشياء يلي هو جاي يديننا عليها، وشو لازم نعمل مشان نكون مستعدين لهذا اليوم. شو رأيك نقرأ عن هاد مع بعض؟ شوف الرابط يلي بالشرح لحتى تلاقي قصص من الإنجيل تقراها مع الناس. قول، أنت سمعت ناس بتحكي إنه الإنجيل تغير وتحرف. ممكن ورجيك فيديو بيحكي عن هذا الموضوع. شوف الرابط يلي بالشرح لتشوف فيديو رائع عن هذا الموضوع. خلي صديقك يشوف الحلقة الأولى والثانية من رحلة إلى الحقيقة، وإذا عجبهم خليهم يشوفوا الحلقة الثالثة. الشيء الأهم إنه تشارك عن جمال الله وكلمته. نحن ما بدنا مجادلات، نحن بدنا نحكي عن حقائق مثيرة للانتباه من كلمة الله، وبعدين نبحث عن الناس الجوعانين ليعرفوا أكتر. كل هالأمور بتقود لهدف واحد بسيط، إنه نلاقي ناس منفتحين ومهتمين إنهم يعرفوا عن المسيح، مشان نبلش نتعلم من رسالة الإنجيل معهم. تذكر إنه الله عم يعمل بقلوب الناس من حواليك. لما أنت بتحكي عن الله ورحمته، رح تلاقي ناس جاهزين يحكوا أكتر ويقروا الإنجيل معك. لما نروح نحكي مع الناس عن الحق، ما منروح لحالنا، لأنه المسيح قال بإنجيل متى الأصحاح 28 والآية 20: وتأكدوا أني معكم كل الأيام وإلى انتهاء الزمان. احضر الفيديو اللي جاي مشان تعرف أكتر عن كيف ممكن تقرأ الإنجيل مع شخص تاني.